السلام عليكم. النهاردة عنوان حلقتنا أعظم من دافع عبر تاريخ كرة القدم. لما نيجي نتكلم عن مدافعين كرة القدم أو على أفضل الطرق الدفاعية في كرة القدم، على طول هيجي في دماغنا المنتخب الإيطالي. على مر العصور كانوا مشهورين جدا بصلابتهم الدفاعية وصعوبة اختراقهم، بس يمكن يكون في مدافع واحد فيهم بس هو اللي نال أكبر نصيب من الشهرة، وهو باولو مالديني. باولو مالديني لو اتكلمنا عليه كأسطورة من أساطير ميلان يبقى مش بنديله حقه، لأنه بمعنى الكلمة أفضل من دافع بتاريخ كرة القدم على مر العصور. الحكاية بدأت من وهو صغير، كان والده تشيزري مالديني لاعب نادي اي سي ميلان السابق. باولو كان باين عليه علامات الشخصية القيادية من وهو صغير في السن، وتنبأ ليه الكثير من النقاد انه هيكون امتداد لوالده، ولكن ما كانوش يعرفوا ان تاريخه الكبير في كرة القدم هيعدي والده بمراحل كبيرة جدا. مالديني طول تاريخه في عالم الساحرة المستديرة ما لعبش غير بقميص ميلان الإيطالي، حقق بطولة الدوري الإيطالي 7 مرات، وبطولة كأس إيطاليا مرة واحدة، وكأس السوبر الإيطالي 5 مرات، ودوري أبطال أوروبا 5 مرات، وكأس السوبر الأوروبية 5 مرات، وكأس الانتر كونتيننتال مرتين، وكأس العالم للأندية مرة واحدة. وشارك كمان مع المنتخب الإيطالي بشكل مستمر، وهو يعتبر أكبر لاعب مثل ميلان الإيطالي شارك مشاركات دولية مع المنتخب الإيطالي، وحصل على مركز الوصيف بكأس العالم 1994، والمركز الثالث في كأس العالم 1990، ووصيف كأس الأمم الأوروبية سنة 2000. مالديني كان مشهور بالجدية في الأداء واللعب بقتال داخل الملعب، وبرغم حماسه الشديد إلا أنه طول مسيرته الكروية لم يحصل على البطاقة الحمراء غير 3 مرات فقط. وعلى الرغم ان باولو مالديني لعب كظهير ايسر في معظم مسيرته الكروية، الا انه كان بيستخدم رجله اليمنى بشكل جيد، والميزة دي ادته الافضلية بعد كده في انه يلعب كقلب دفاع وفي اي مركز في الخط الخلفي، وتم تصنيفه على انه افضل المدافعين على مر التاريخ لقدراته الفنية والمهارية، وكمان التمريرات والاهداف الحاسمة وسرعة حركته داخل الملعب. وكان يمثل تهديد كبير جدا لجميع المنافسين بالرغم من انه كان مدافع، ولكن مالديني كان دايما عنده نزعات هجومية بتخلي الافضلية دايما في جانب اي سي ميلان. السير أليكس فيرجسون في تصريح ليه من التصريحات المهمة جدا قال ان باولو مالديني من افضل اللاعبين اللي شافهم طوال مسيرته التدريبية اللي بيستطيع قراءة الملعب بشكل جيد، واثنى على امكانيات مالديني التي لم يرى لها مثيل، وقال بشكل صريح انه افضل من رأيته بالخط الخلفي خلال تاريخ كرة القدم. كتير من المحبين لميلان بيصفوا مسيرة باولو مالديني مع الفريق بانها مسيرة اسطورية، وانه تخطى شهرة وانجازات والده تشيزري مالديني بمراحل كثيرة جدا. هو اصغر لاعب شارك مع ميلان الايطالي في بطولة الكالتشيو وكان عمره بس 19 سنة، وهو اكتر من مثل ميلان الايطالي في 902 مباراة سجل خلالها 33 هدف. كمان مالديني فاز في 25 بطولة مع ميلان، وهو اكتر لاعب من ميلان مثل المنتخب الايطالي ب 126 لقاء دولي. مالديني طوال مسيرته الكروية اطلق عليه الكثير من الالقاب، اولها جدار ميلان الاسطوري، وكمان لقب الكابيتانو. اسطورة ميلان الايطالي نال اشادة من اي حد متابع لمبارياته، ومش هننسى تصريح دييجو ارماندو مارادونا اللي قال فيه من لا يعرف مالديني لا يعرف كرة القدم. وكمان تصريح الظاهرة البرازيلية رونالدو واللي اعترف بشكل كامل ان مالديني هو افضل مدافع بالتاريخ، وانه حزين جدا ان الاصابة منعته انه يلعب معاه بشكل اكبر والاستمتاع بادائه. اما بالنسبة للاسطورة الايطالية روبرتو باجيو، كلامه كان دايما واضح لما بيتم سؤاله عن باولو مالديني، واجابته كانت ان عندما يذكر اسم مالديني لابد ان تقول انه اللاعب الافضل. مع كل اللي قدمه باولو مالديني لإيطاليا وكمان لنادي ميلان، إلى إن نهاية مشواره كان فيها تصادم عنيف جدا مع أولتراس ميلان الإيطالي. مالديني ما كانش راضي إنه يتنازل عن مبادئه، وفي أكتر من مناسبة هاجم جماهير الأولتراس
ودعا الاتحاد الإيطالي لعدم السماح لهم بالتواجد بالمدرجات، ووصفهم بالمرتزقة بعد تهجمهم على اللاعبين بعد الخسارة التاريخية أمام نادي ليفربول في نهائي دوري الأبطال عام 2005. مالديني كان مشهور جدا بشخصيته القيادية، ورفض باولو مالديني الرضوخ لسطوة الكورفا، وطالب بمزيد من الاحترام والانضباط داخل الملعب، وده كلفه نهاية تصادمية مع جماهير أولتراس ميلان. في مواجهة روما بالسان سيرو ودعت ملاعب كرة القدم أسطورة الدفاع الأنيق كل مشجعي كرة القدم حول العالم يبكون لفراق باولو مالديني، وفي نفس الوقت كان في جماهير أولتراس ميلان اللي بتوجه إهانات وانتقادات صادمة لباولو مالديني. وساعتها مالديني طلع بتصريح مهم جدا وقال إن المبادئ بتكلفنا كتير جدا، ولكنها تعطيك الاحترام، على الأقل احترامك لنفسك. لما بيتم ذكر اسم باولو مالديني بيتم ذكر كلمة الأسطورة، وفي القاموس اللغوي كلمة الأسطورة هو حكاية يسودها الخيال تبرز فيها قوة الطبيعة بشكل كائنات خارقة وتحكي أحداثا تاريخية. كان ممكن نستغني عن الشرح ده كله بصورة باولو مالديني. على المستوى الشخصي لما بتكلم عن باولو مالديني بحس بشغف كبير جدا، وبحس اني بتكلم عن قيمة كروية تاريخية هنفضل نحكيها لأجيال كتير، نحكي لهم عن أرقامه وإنجازاته وقدراته وتسطير اسمه بحروف من ذهب في تاريخ معشوقة الجميع كرة القدم. شكرا باولو مالديني.